السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآل سيدنا محمد تسليما كثيرا. جايبه لكم النهارده ان شاء الله فيديو جديد وفايدة جديدة. يا رب تعجبكم ان شاء الله وتستفادوا منها بإذن الله. هتكلم معاكم ان شاء الله النهارده عن جذور العرقسوس. بيقول لك عادة العلاجات التقليدية للمشاكل الصحية الشائعة في السنوات القليلة الماضية. فشهدنا عودة العديد من الأطعمة التي تم استخدامها كعلاجات منزلية، وأثبتت نجاحها على مر السنين. كما أكدت العديد من الدراسات برضو أن هذه الأطعمة الفائقة تساعد في صحة المناعة، وتمنع الالتهابات والفيروسات، وغير ذلك. الكثير من هذه الأطعمة المشهورة وهو جذور العرقسوس. الجذور مش البودر بتاعه يعني، لخصائصه المضادة، عشان في منه بودر وفي منه جذور. لخصائصه المضادة للأكسدة والمضادة للالتهابات والمطهرة. إذا تم تناول كمية مناسبة قد يساعد أيضا في تحسين التمثيل الغذائي أو مزين للاحتقان. يمكن أن يساعد في مكافحة الالتهابات والجهاز التنفسي. وإنه يمكن اعتبارا للعرقسوس مكونا مثاليا لإضافته إلى نظامنا الغذائي يعني الشتوي، موضحا أنه يساعد في علاج الأمراض المزمنة، فهو عبارة عن مخزن للعديد من العناصر الغذائية الأساسية. سبحان الله، يعني كل الفيديوهات اللي بجيبها لكم إن شاء الله جاية في الوقت في الوقت اللي احنا فيه، اللي هو السقعة والاحتقان والبرد والحاجات ديت يعني. منها عدة فوائد برضو. يعالج السعال والبرد، يساعد في علاج السعال والبرد وخاصة السعال الجاف. كما أنه مفيد أيضا في علاج الأعراض المترتبة بالربو خلال فصل الشتاء، لأنه موسع قصبي طبيعي، وتقليل من أعراض متلازمة. تكيس برضو المبايض برضو. فإن العرقسوس قد يثبت أعراض متلازمة تكيس المبايض عن طريق تنظيم المستويات الهرمونية غير المتوازنة وحويصلات المبيض غير المنتظمة. ويمنع من تقلصات لا مؤاخذة يعني الدورة الشهرية يعني. غني بخصائص مضادة للتشنج، والتي من المعروف أيضا أنها تعمل على ارتخاء العضلات، ويساعد هذا أيضا على منع التقلصات ويجعلنا نشعر بالراحة. ويساعد كمان صحة القناة الهضمية. يحتوي العرقسوس على مركبات نشطة قد تساعد في الخصائص في منع قرحة المعدة وتخفيف الإمساك وانزعاج المعدة والحموضة ومشاكل أخرى في المعدة. يقلل من الإجهاد إذا تم تناول العرقسوس بكمية مناسبة. فإنه يساعد أيضا على استرخاء الأعصاب وتقليل التوتر. تعزيز صحة الجلد، يساعد برضو في تقليل فرط تصبغ الجلد، كما أنه يساعد في الحفاظ على بشرة متوهجة صحية. كيفية تضمن العرقسوس في نظامك الغذائي الشتوي. تحدث عن كيفية تضامن في نظامك الغذائي الشتوي لتحقيق أقصى استفادة منه، موضحا أنه يمكن للمرء أن يدركه في شكل شاي لفائدة. يعني إيه؟ نعمله زي الشاي، يعني نغليه نعمله زي الشاي كده زي ما وضح عندكم في الصورة كده، لفائدة عامة عن طريق أخذ قطعة من العرقسوس بحجم من 3 ل4 بوصات يعني كده وعليها وغليها في الماء، وشربه على معدة فارغة في الصباح. وكده الفيديو بتاعنا خلص معاكم ان شاء الله النهارده كده ويا رب تكون استفدتوا منه وان شاء الله استنى فيديوهات برضو وفوائد احسن باذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.